دخلوا الاخوان لهاد ال domaine، دخلوا فقسوا والديهم، فقسوا فقسوا. واحد ال plan تقدروا انكم تخدموه CPA، ما كاينش المشاكل. ال plan هو انه غادي تحاولوا تشوفوا الشركات ديال ال VPN، وغادي تمشيو للشركات ال VPN اللي هي معروفه، وندخلوا للسيتات ديالهم، وغادي تلقاو واحد l'affiliation. هذيك l'affiliation غتهزو دوك les liens، غادي تمشي تصاوب site بال WordPress، وهذاك ال site اللي غادي تصاوب بال WordPress غادير بحال مراجعه، يعني غادي دير مثلا في ديك ال landing page the best مثلا VPN providers ولا، وغادي تبدا تحط les VPN الاول، الثاني، الثالث، الرابع. هذوك الاول، الثاني، الثالث، الرابع غادي ديرهم ب l'affiliation، متفقين؟ يعني دوك les liens اللي غيكليكيو عليهم الناس باش يشريو غدير لهم ب l'affiliation، متفقين؟ حتى من بعد غادي تمشي تخدم ب Google AdWords وغادي تخدم بال Search Ad. تمشي تخدم على Google AdWords وغادي تخدم بال Search Ad، okay؟ وغتشوف بطبيعة الحال ال keywords اللي كيقلبوا عليهم الناس بزاف في ال VPN في البلاد X اللي انت من الاختيار ديالك، ومن بعد غادي تلونسي الحملة الاعلانية ديالك. مثلا تكتب شي واحد best، مثلا best VPN providers ولا هذا، كتكون تطلع ليه هو الاول. بطبيعة الحال كيكليكي عليك وكيمشي يشري هو الاشتراك ديالو. بطبيعة الحال ملي كيشري الاشتراك ديالو كتاخذ انت commission، هذاك هو داخل في ال digital product. غادي تشوف les VPN اللي كي تنصحكم ب les VPN اللي كي unbloquيو Netflix، بحال هاد les VPN اللي تي unbloquيو Netflix، Hulu، بحال هاد اللعيبات هادو. راه كاين des VPN كثار، غتشوفوا ال best ديالهم اللي مطلوبين في ال marché. هادوك ملي كتدخل عند هاد les sites الرسميين ديالهم، ملي كتدخل السيتات الرسمية ديالهم، انا نعطيكم واحد l'exemple راه وجدتو حيت عرفتكم غادي تسولوني. ملي كتدخل لهاد السيتات، مثلا ناخذ شي مثال، يلا نوريكم شي مثال، مثلا Nord CyberGhost مثلا، je dis n'importe. مثلا حنا دابا مثلا هاد ال VPN، يلا سير على نمشيو لهاد ال VPN CyberGhost، ياك؟ غتجي لتحت غتلقاها لتحت ولا نشوفوا affiliate، شتيها؟ هي affiliate. اللي كتكون affiliate يعني شنو هو؟ هو التسويق بالعموله، يعني انا الا بعت اشتراك كناخذ commission على الاشتراك اللي كنبيع انايا، متفقين؟ كناخذ commission. Alors هاد ال commission هادي تيعطوني دائما واحد ال lien، انا نوريكم تقريبا كي داير، انا نوريكم واحد تقريبا هذاك ال lien كي داير. اش كدير؟ كتصاوب واحد ال landing page ب WordPress بحال هادي، مثال بحال هادي، غناخذ هذا المثال هذا، ما عرفتش واش مغربي ولا، المهم ما علينا، يسمحوا لنا الاخوان دابا تنديروا لك الاشارة. مثلا ناخذ هذا دابا، هذا landing page، لاحظ معايا، شوف داير هادي، داير NordVPN، داير هذا وداير، شتي شتيهم، داير التقييمات بحال هكا، شتي؟ دابا لاحظ معايا، انا بغيت هاد NordVPN، غنكليكي عليه، انا بغيت نشري هاد NordVPN. لاحظ معايا دابا هاد ال lien اللي عندنا هنا راه ديال l'affiliation. دابا هذا الا شرا من عنده هنا، الا شرا الاخر بغى ياخذ commission، فهمتيني؟ مزيان. دابا ال plan هنا شنو هو؟ ال plan هنا هو انه مثلا درت هنا مثلا Netflix router unblock VPN، مثلا انا بغيت VPN اللي تي unbloquer ليا Netflix، هادي keyword. لاحظ معايا sponsor، شتيها؟ ها les sponsorisés، شتيهم؟ Alors هادو تيديروا ال review، هاد VPN Mentors ولا هذا اللي كليكيتي عليه، ندخلوا هاد VPN Mentors، ها انت شتي؟ هاو هادو راه كلهم affiliation، هادو كلهم affiliation، شتي؟ دابا هذا لا مشينا لعند ExpressVPN درنا visit website، دابا ال client اش على بالو؟ على بالو هذا راه تي unbloquer Netflix، okay؟ لاحظ معايا اللي ها هو دابا حنا راه بغينا، دابا راه كليكينا هنا باش نشريو، دانا لهنا. لاحظ ليا الفوقاني هذا راه affiliation، شتيها؟ affiliation هادي، يعني دابا انا لا شريت من هنا غندي commission، واش فهمتيني؟ ايوا نتمنى يكون هادشي مفهوم. الله ينعل بوك الحمار. علاش؟ السبان. امين بغا ورا شي حاجة للبراش بغا يدخلوا. سير موت. شتي الاخوان، ها الكلاب، ها هو تيسب. علاش؟ حيت وريت لكم هذا ال plan. لا والله الحمار بغا يخرج علينا. يلا سير موت. دخلوا الاخوان لل domaine، دخلوا، فقسوا والديهم، فقسوا فقسوا.